صباح الخير يا جماعة، day 2 ال makeup. حط ميك اب اليوم كمان مرتين وبصير اعمل لكم tutorial والله. صباحو. اهلا. كيفنا؟ صباح. Good. عم نحط هدول بس مشان لمعة الكاميرا، عشان ما اطلع بالكاميرا عم بلمع. Enjoy. ما راح اقول لك enjoy، بس enjoy. فاعتقد اليوم التصوير حيكون التصوير اليوم حيكون للساعة 6 7 يمكن، بعدين هون خالصين. اليوم في كتير اشياء، بدي اروح على event كمان، بعدين بدنا نروح على وين كنا؟ عندنا عشاء صح؟ حلو، وعندنا حفلة. والله اعتقد بالاخير قد ما في ضغط، انا لما يكون في عندي ضغط كثير اخر شيء بتلاقوني في البيت نايم. فايه هاي قعدة سارة اللي بتقعدها كل مرة يكون عندنا event او شيء، صرت قاعدة مثلها. ان شاء الله مبسوطة. Okay guys، هلا وصلنا على ال set وبلشنا بالميك اب. اظن غيث، هلا والله غيث، hi. عم تحط ميك اب اليوم كمان؟ المهم فرجيكم ال look كالعادة. شوف شو عندكم اسئلة كمان، خلينا نسولف. انا عم بعمل ميك اب. بدكم تروحوا اليوم على حفلة الشامي، عنا tickets المفروض نروح، بس حسب امتى رح نخلص هون، لانه كمان عنا event تاني لازم نروح عليه. Okay غيث لازم يروح عليه، فما بعرف اذا حنلحق نروح اليوم على الحفل ولا لا للاسف.